Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. السلام عليكم. الذكاء الاصطناعي اليوم صار جزء لا يتجزأ من صناعة الألعاب، بالإضافة بأنه صار يغير طريقة تفكيرنا وتجربتنا كلاعبين. إذا بتلاحظوا أنه الألعاب صارت تقدم قصص وأحداث وشخصيات أقرب للحياة الواقعية، وحتى تصرفات الشخصيات اللي مش قابلة للعب أو ما يعرف بالMPCS، هاي الشخصيات صارت ذكية وبتفاجئك. كل هالتطورات أثرت مش بس على اللاعبين لكن كمان على المطورين ومجال صناعة الألعاب ككل. في هذا الفيديو راح نغوص مع بعض في عالم الذكاء الاصطناعي وتأثيره الكبير على الألعاب واللاعبين. قبل ما نبدأ الفيديو، انتم شايفين المجهود اللي بنبذل في عمل المقاطع؟ يا ريت تدعمونا باللايك، وإذا كنتم مش مشتركين في القناة نورونا بالاشتراك، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيهات. ويلا نبدأ. في البداية خلينا نحكي بالتفصيل انه كيف الذكاء الاصطناعي غير تجربتنا كلاعبين. لما تلعب لعبة جديدة بتلاحظ انه الشخصيات في اللعبة بتتصرف وكأنها واعية لأفعالك. اذا كنت قاعد بتخطط لحركة معينة بتتفاجأ انهم بيغيروا اسلوبهم وكأنهم فعلا عارفين شو بدك تعمل. السبب وراء هذا الشيء هو استخدام تقنية الذكاء الاصطناعي التعلمي اللي بيخلي الشخصيات هاي تراقب اسلوب لعبك وتتأقلم معه. مثلا في العاب تستخدم تقنية الذكاء الاصطناعي التكيفي، واللي بيخلي الشخصيات تحلل بيانات معينة مثل سرعة استجابتك أو الأماكن اللي بتفضلها للهجوم أو الدفاع، وحتى الأخطاء اللي بتعملها، وبناء عليه ببني استراتيجيات مضادة. هذا النوع من التكنولوجيا مش بس بضيف متعة وتحدي، لكنه كمان بعزز إحساس اللاعب بواقعية اللعبة. ومع هيك التفاعل العميق هذا بخلق أحيانا لحظات مرعبة لما تحس إنه اللعبة صارت تعرفك أكثر من نفسك. خليني أعطيك مثال على اللي حكيته. في لعبة مثل The Last of Us Part 2، الشخصيات مش بس بتهاجمك بشكل عشوائي لكن بتتصرف وكأنها جزء من قصة حقيقية. مثلا إذا قتلت أحد أفراد مجموعة معينة راح تلاحظ إنهم بينادوا على اسمه وبظهر عليهم مشاعر الحزن أو الغضب. هذا النوع من التفاعل مش مجرد إضافات جمالية، لكنه بيعزز انغماسك بعالم اللعبة، يخليك تحس وكأنك داخل فيلم سينمائي. ولا ننسى تفاعل الشخصيات مع البيئة بشكل ذكي جدا، زي لما تحتمي وراء غطاء معين بتلاحظ انه الاعداء بغيروا مواقعهم عشان يحاصروك او بيستخدموا اسلحة مناسبة للموقف. هذا المشهد الحي ما بيخليك تشعر انك بتلعب بقدر ما بيخليك تعيش التجربة بشكل واقعي. فوائد الذكاء الاصطناعي ما بتقتصر بس على تحسين طريقة اللعب، لأنها صارت عنصر أساسي في تصميم الألعاب بطريقة مبتكرة ومبهرة. بتخيل العوالم الكبيرة الموجودة مليانة بالتفاصيل، في كل مرة بتدخل على اللعبة بتحس كأنك داخل مكان جديد تماما. طيب كيف بصير هذا الحكي؟ هاي الأمور كلها بتنتج من خلال استخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي اللي بتسمح بتصميم مستويات جديدة أو عوالم مفتوحة بتجمع بين العشوائية والدقة. وللعلم كل هذا بدون تدخل يدوي كبير من المطورين. على سبيل المثال الذكاء الاصطناعي بيقدر يحلل بيانات اللاعبين عشان يصمم مستويات بتناسب مهاراتهم وتفضيلاتهم، وبهالطريقة بضمن لك ما تشعر بالملل أو الإحباط. بالإضافة بأنه هاي التقنية بتساهم في إنشاء بيئات متفاعلة بشكل ديناميكي، يعني الأشجار أو الحيوانات وحتى الطقس، كل شيء بتغير بشكل منطقي وممتع، وكأنه العالم حي وواقعي مش مجرد لعبة بتلعبها. المطورين صاروا يعتمدوا على أدوات ذكاء اصطناعي مثل ما يسمى الخوارزميات الجينية، واللي من خلالها بيقدروا يعملوا تجربة آلاف السيناريوهات ويصمموا الأفضل منها. في ألعاب مثل ماينكرافت العالم بتولد فيها بشكل عشوائي في كل مرة بتلعب اللعبة، هذا بفضل تقنية اسمها التوليد الإجرائي اللي بتعتمد على خوارزميات ذكاء اصطناعي لتوليد التضاريس والعناصر بشكل متجدد. الفكرة هون إنه الذكاء الاصطناعي بيجمع بين العشوائية والقواعد المحددة مسبقا عشان يخلق تجربة متوازنة وممتعة. أما في ألعاب زي نومانس سكاي هون الوضع بيكون أكثر تعقيد، لأنه العوالم الضخمة اللي فيها مليانة كواكب مختلفة، أنظمة طقس مدهشة ومخلوقات غريبة كلها مصممة باستخدام ذكاء اصطناعي متقدم. الخوارزميات هون بتشتغل على جمع بيانات ضخمة وبتم تطبيقها بشكل ديناميكي عشان تكون بيئات جديدة، وبهيك بتكون التجربة فريدة لكل لاعب. يعني لو لعبت اللعبة مرة ثانية وثالثة راح تكتشف أماكن ومخلوقات جديدة كليا، وهذا اللي بضيف عمق واستمرارية للعبة. طيب كيف أثرت تقنية الذكاء الاصطناعي على المطورين؟ تطور الذكاء الاصطناعي مش بس بيساعدهم بتوفير الوقت والجهد،
لكنه أحدث ثورة حقيقية في طريقة العمل. يعني بدل ما يضيعوا ساعات طويلة على تصميم كل زاوية وتفاصيل في اللعبة، صار بإمكانهم يعتمدوا على الذكاء الاصطناعي عشان يولدوا مشاهد وأحداث معقدة بشكل تلقائي. والحقيقة مش بس هيك، الذكاء الاصطناعي صار يساعدهم يحللوا سلوك اللاعبين عشان يحددوا الأنماط وينشئوا تجارب مخصصة لكل لاعب. هذا الشيء بيفتح آفاق جديدة للإبداع، لأن المطورين صاروا يركزوا على تقديم محتوى قصصي أعمق ورسومات أكثر دقة، بدل ما ينشغلوا بالتفاصيل الصغيرة ويضيعوا وقتهم. من الأمثلة على هذا الكلام هو استخدام الأدوات المبنية على التعلم العميق، واللي بتساعد المطورين على تحسين الذكاء الاصطناعي للشخصيات داخل اللعبة بشكل سريع، بالإضافة لتقنيات مثل التحسين التلقائي، وهي التقنية بتساهم بتوفير تجربة سلسة وممتعة بغض النظر عن إمكانيات الأجهزة اللي بيستخدمها اللاعبين. رغم كل المزايا إلا أن الذكاء الاصطناعي مش معصوم من العيوب، وهي نقطة مهمة لازم نحكي عنها بعمق. أولا، التكلفة العالية لتطوير أنظمة الذكاء الاصطناعي، وهي واحدة من أكبر التحديات اللي بتواجهها شركات الألعاب. عملية تصميم وتطوير خوارزميات ذكية مش بس بيحتاج لموارد مالية ضخمة، لكنها بتتطلب فرق عمل متخصصة، وأحيانا سنوات من البحث والتجربة عشان يوصلوا للنتيجة المطلوبة. ثانيا، الذكاء الاصطناعي أحيانا بتخطى حدود الترفيه ليصير مرعب بالنسبة للاعبين. تخيل انك قاعد بتلعب في لعبة والشخصيات فيها مش بس بتعرف اسلوبك، لكنها كمان بتتوقع حركاتك وبدقة مذهلة. هذا النوع من الذكاء ممكن يكون ممتع لبعض الناس، لكنه بالنسبة لناس ثانيين بيخلق شعور بعدم الراحة، وكأنه اللعبة صارت تراقبك بشكل شخصي. ولما نروح على تأثير هالشيء على تجربة اللاعب ككل، بعض الألعاب تستخدم ذكاء اصطناعي متطور لدرجة انه بيكون في خطر من فقدان عنصر العشوائية او المفاجأة. هذا العنصر اساسي وكل اللاعبين نشأوا عليه وتعودوا عليه. اللاعب ممكن يشعر انه محاصر داخل لعبة بتعرف كل شيء عنه، وهاي نقطة ممكن تأثر على شعور الاستمتاع. أحيانا ممكن تشوف أخطاء برمجية بسبب الذكاء الاصطناعي، وهي الأخطاء بتكون واضحة بطرق مختلفة، مثلا زي لما شخصية تعلق بمكان معين وما تتحرك، أو تتصرف في طريقة غير منطقية تماما مع سياق اللعبة. هاي المشاكل مش بس بتأثر على تجربة اللاعب، لكنها كمان بتعطي انطباع أنه التكنولوجيا رغم تطورها لسه بحاجة لتحسينات مستمرة. من الأمثلة الواقعية على هاي الأخطاء هو ظهور شخصيات بتكرر نفس الحركات أو الردود بشكل دائم بدون أي تجديد، وهذا الشيء بيأثر على واقعية التفاعل. وأحيانا الذكاء الاصطناعي بواجه صعوبات في التعامل مع قرارات غير متوقعة من اللاعب، وهذا بيؤدي لتصرفات غريبة وغير متوقعة داخل اللعبة. الذكاء الاصطناعي مش بس بيأثر على الحاضر، لكنه كمان بشكل مستقبل الألعاب بطريقة عميقة وثورية. التكنولوجيا هاي بتفتح أبواب لإمكانيات جديدة تماما ما كانت ممكنة قبل هيك، مثل ألعاب بتعتمد بالكامل على الذكاء الاصطناعي عشان يخلقوا تجارب ديناميكية متجددة. تخيل لعبة بتتغير قصتها وأحداثها بناء على قراراتك وتصرفاتك بشكل حي، بحيث كل لاعب راح يكون عنده تجربة فريدة من نوعها ومصممة خصيصا حسب أسلوب لعبه. ألعاب المستقبل ممكن تعتمد على ذكاء اصطناعي بيقدر يتعلم من أخطائك ويحلل اختياراتك ويصمم تحديات جديدة بتناسب مستواك وتفضيلاتك. هذا يعني إنه الألعاب ما راح تكون مجرد وسيلة ترفيه ثابتة، لكنها راح تتحول لمنصات تفاعلية بتستجيب لك وتتطور مع الوقت. ومن المحتمل انه مع مرور الوقت وتطور الذكاء الاصطناعي راح يتيح امكانيات زي تصميم شخصيات جانبية عميقة جدا، مش بس من ناحية الشكل لكن من ناحية القصة والسلوك. مثلا تخيل انه كل شخصية باللعبة عندها ذكاء خاص فيها، بتفهم محيطها وبتتعامل معك بطرق مختلفة بناء على مواقف سابقة معها. هذا النوع من التطوير راح يضيف طبقة جديدة من الواقعية والانغماس في الألعاب. من المجالات اللي قاعدة بتتطور حاليا هو استخدام الذكاء الاصطناعي التوليدي. هذا النوع من الذكاء قادر على ابتكار محتوى جديد بالكامل، مثل قصص أو سيناريوهات بناء على معطيات اللعبة. يعني اللعبة مش بس بتقدم محتوى ثابت، لكن بتصنع أشياء جديدة لتتناسب مع كل لاعب. من خلال الألعاب الضخمة المطروحة في الساحة بالوقت الحالي، صرنا نشوف إضاءة واقعية تماما بفضل الذكاء الاصطناعي. تقنيات مثل راي تريسينج تعتمد على خوارزميات ذكاء اصطناعي عشان تحلل الضوء والظلال بطريقة دقيقة، والنتيجة تجربة بصرية بتخليك تشعر وكأنك داخل اللعبة فعلا. ولا ننسى أنه حتى الصوتيات استفادت من الذكاء الاصطناعي. الموسيقى والأصوات باللعبة بتتغير بناء على المواقف اللي انت فيها. إذا كنت بحالة توتر الموسيقى بتصير حادة وسريعة، وإذا كنت بحالة استرخاء الأصوات بتكون هادئة وناعمة.
في نهاية الفيديو بنقدر نحكي انه الذكاء الاصطناعي غير شكل الالعاب ورفع مستوى التوقعات عند اللاعبين، سواء كنت لاعب عادي او محترف. اكيد لاحظت الفرق الكبير اللي قاعد بيصنعه الاي اي، بس بنفس الوقت لازم ننتبه للتحديات والمشاكل اللي بتواجهها التكنولوجيا. مع كل هالتطورات المستقبل ببشر بالكثير لعالم الالعاب. انتوا شو رايكم بالتاثير الكبير للذكاء الاصطناعي على الالعاب؟ هل هو مفيد او مضر؟ شاركونا ارائكم بالتعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات عشان تشوفوا كل جديد. السلام عليكم ونلتقي في فيديو جديد ان شاء الله.